اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحق الجديد والعالم الذي علمه لا يبيد. السلام على محيي المؤمنين ومبير الكافرين. السلام على مهدي الأمم وجامع الكلم. السلام على خلف السلف وصاحب الشرف. السلام على حجة المعبود وكلمة المحمود. السلام على معز الأولياء ومذل الأعداء. السلام على وارث الأنبياء وخاتم الأوصياء. السلام على القائم المنتظر والعدل والمشتهر. السلام على السيف الشاهر والقمر الزاهر والنور الباهر. السلام على شمس الظلام وبدر التمام. السلام على ربيع الأنام ونظرة الأيام. السلام على صاحب الصمصام وفلاق الهمام وفلاق الهام. السلام على الدين المأثور والكتاب المسطور. السلام على بقية الله في بلاده وحجته على عباده المنتهى إليه مواريث الأنبياء ولديه موجود آثار الأصفياء. السلام على المؤتمن على السر والولي لأمر. السلام على المهدي الذي وعد الله عز وجل به الأمم أن يجمع به الكلم ويلم به الشعث ويملأ به الأرض قسطا وعدلا ولا ويمكن له وينجز به وعد المؤمنين. أشهد يا مولاي أنك والأئمة من آبائك أئمتي وموالي في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. أسألك يا مولاي أن تسأل الله تبارك وتعالى في صلاح شأني وقضاء حوائجي وغفران ذنوبي والأخذ بيدي في ديني ودنياي وآخرتي لي ولإخواني وأخوات المؤمنين والمؤمنات كافة إنه غفور رحيم. ज़ियारत के बाद 12 रकत नमाज ज़ियारत दो दो करके बजा लें सुबह की नमाज की तरह। हर 2 रकात का सलाम देकर तस्बीह फ़ातिमा ज़हरा पढ़ें और इस अमल को इमाम ज़माना के लिए हदिया करता जाए। जब नमाज से फ़ारिग हो चुकें तो ये दुआ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला हुज्जतिक फ़ी अर्ज़िक व ख़लीफ़तिक फ़ी बिलादिक अद्दाई इला सबीलिक वल क़ाइम बिक़िस्तिक वल फ़ाइज़ बिअम्रिक वलिय्यिल मुमिनीन व मुबीरिल काफ़िरीन व मुजल्लिल ज़ुलुमाति व मुनीरिल हक़्क़ि वस्सादिअ बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनति वस्सिद्क़ि व कलिमतिक व ऐबतिक व ऐनिक फ़ी अर्ज़िकल मुतरक़्क़िबिल ख़ाइफ़िल वलिय्यिन नासिह सफ़ीनतिन नजाति व अलमिल हुदा व नूर अब्सारिल वरा व खैर मन तक़म्मस वर्तदा वल बित्र वल मौतूर व मुफ़र्रिजिल कर्ब व मुज़ीलिल हम्म व काशिफ़िल बलवा सलवातुल्लाहि अलैहि व अला आबाइहिल अइम्मतिल हादीन वल क़ादतिल मयामीन मा तलअत कवाकिबुल अस्हार व अवरक़तिल अशजार وأينعت الأثمار واختلف الليل والنهار وغردت الأطيار. اللهم انفعنا بحبه واحشرنا في زمرته وتحت لوائه إله الحق. آمين يا رب العالمين.